راني نبدا نضحك على خاطر ما عندي حتى شيء ونظيف واموري مريقل. طفلة صاحبتي دخلتها خرجتني، شنيا توا فهمتي صاحبتي؟ والله احنا ما فهمناش الحقيقه. ماني نحكي لك. الطفلة اللي فكت لك صديقك هي اللي انت وياها 5 سنين مع بعض؟ السيد الاخر اللي معاه عندي 5 سنين. d'accord، انت تحكي بالالغاز خاطر وانا انا بنحب نحب الوضوح. يي بني اركب باش نحكي هكاكا. كما السادة المشاهدين مع احترامي ليهم ماهمش اغبياء يعني. اي صحيت، المشاهدين اللي تتفرج فيا مشكم اغبياء، معناها انا كي نحكي انتم افهموا حاجة اخرى، كي نحكي على الطفلة الثانية معناها افهموها. ما فهمتش روحي فين. شنو فين اللي عندي ما نقول لك انت؟ والله سي علاء دخت في مخي. شنو عارف روحك فين انت ولا انت وين؟ انا تو دخت ما ندريش على روحي وين. معناها المسيو نتاعك هو اللي بدا بالاساءة ولا؟ لا هو راجلي ولا هو خطيبي، روح تير فلاين. صديقك هو معناها. صديقي، روح تير فلاين، راك تمشى انت يجي غيرك. وراني اسمع مشني جبرية، راني مولودة في تونس وجنسيتي تونسية، اما الساقط يقعد طول عمره ساقط. أنا وضع هذا وضع، هذه حياة، هذه حياة، نعم. الله وضع نتاع. Petit comme ça, petit comme ça, qu'est-ce que tu قدرش كيفاش انت هكذا عملتها معايا، الله غالب باش نعمل. ماذا تريدون منا؟ ماذا تريدون منا؟ اتركونا لله في سلام. عمل نموس. دي اشخاص كان جات ناموس اوه. انا فاهمه الناموسه بالغلط. فاهمة الناموسة بالغلط، خاطر راهي الناموسة يعمل سيجارو، يعمل coin، يعمل فازا كيكة معناها. باش نخرج من تونس ما عادش نرجع نهائيا ولا عاد نرجع لها. نمشي لتشاد، نمشي للكونغو، نمشي لرومانيا، نحرق، نمشي لاسرائيل، نعيش وللبلاد نتاع. زيت الكل انت نبدا نتساوى كي نبدا طالعين بالكامبي ولا نبدا طالعين بالكرهبة، راني نبدا نضحك على خاطر ما عندي حتى شيء ونظيف واموري مريقل. ما نعرفش يهزوا فيك. هيك اشتي بيه لابس كاسكيت و survêtement ودرا شنو وزعمة زعمة ونطا، انا ننطر في المتروات، انا ننطر في الجيران، انا ننطر في الحكايات يتسلوا عني بيه. يا ودي راني موظف، راني نخلص في مليون، قول لهم قول لهم قول لهم. أنا وضع هذا وضع، هذه حياة، هذه حياة. نطيش روحي في الواد وحسب الله ونعم الوكيل فيك. فدينا فدينا بجاه ربي فدينا، رانا فدينا، رانا تعبنا، رانا تعبنا، نقاسوا من الشر ومن الهم ومن. قداش تدخل توا من تيك توك؟ منهم نهار دخلت 35 مليون. كيفاش دخلتهم 35 مليون في ليلة؟ ماني لعبت جولة نيضو حال عريب، دخلت 35 مليون. تتمنيك علي يا حارس، أقطعوا رأسه وأقطعوا كرارزه وعلقهم في باب المدينة. على المواقع التواصل الاجتماعي، يعني ما عندكش خدمة رسمية؟ ما عنديش خدمة رسمية أصلا، ما نحبش نخدم في. تحب حاجة سهلة. تبدا خدمة معناها مرمى ولا فلاحة ولا ما نحملهيش، نرضى روحي نبقى راقد وما نخدمهيش. يا ربي على تونس، يا ربي يا ربي يسخفوا.